طوابير السيارات تمتد أمام محطات التزود بالوقود، لسنا في سوريا ولا حتى لبنان. فشكل الشوارع ومحطات البترول يحسم الجدل بعد أن تشابهت الازدحامات. هذه الطوابير في بريطانيا بعد أن وصل الانتظار ببعض الأماكن إلى أكثر من ساعتين. حاول خلالها السائقون ملء سياراتهم بالوقود لتخرج بريطانيا بحلول طارئة لم يعتد عليها الغربيون، وكأنهم باتوا لوهلة من أبناء الشرق، بفرض حد أقصى لشراء الوقود للسيارة الواحدة لمواجهة النقص، مع استمرار الحكومة البريطانية مناشدة الناس ألا تهلعوا بالشراء فالوقود متوفر، لكن لا بنزين لمن تنادي. فاستمرت الطوابير رغم أن الأزمة بحسب الإنجليز لم تكن إلا نقصا بعدد سائقي الشاحنات والصهاريج، ما أضر بسلسلة التوزيع. لا ثقة بالحكومة، هذا لسان حال الجميع، ليس فقط في بريطانيا بل بأوروبا كلها. فأزمة وقود غير مسبوقة بدأت تلوح في الأفق بكل الغرب، مع نذر شتاء طويل بارد قد يضرب أوروبا ليزداد عليه بأن يكون مظلما أيضا هذه المرة، وأن تمتد أزمة الوقود من أوروبا لتضرب أمريكا وحتى الصين، جراء شبكة معقدة من العوامل تلعب دورها، بينها ما فعله الربيع الماضي البارد واستنفاده مخزونات الغاز الطبيعي وعدم توفر مصادر الطاقة الأخرى المتجددة والنظيفة. فالطقس الصيفي عمل على تهدئة حركة رياح بحر الشمال مع تخلص البلدان من الفحم، مع تصاعد الضغط لمعالجة أزمة المناخ، وبدء دول كألمانيا أيضا بالتخلص التدريجي من الطاقة النووية بحلول عام 2022، إضافة لإعادة بناء الأسهم جراء قفزة غير متوقعة في الطلب مع انتعاش الاقتصاد من فيروس كورونا وزيادة الشهية للغاز الطبيعي المسال LNG في الصين. كما أن روسيا التي يبدو أنها تغذي الأزمة وتستمتع بها باتت تزود السوق بغاز طبيعي أقل مما كانت عليه قبل الوباء، ليبدو أن الوضع المتدهور خاصة في أوروبا تحول بسرعة إلى أزمة كاملة، فارتفعت أسعار الطاقة بشكل كبير. ومع اقتراب فصل الشتاء بدأت أوروبا بالشعور بالقلق، خاصة وأن تكلفة البيع بالجملة للغاز الطبيعي ارتفعت إلى مستويات قياسية في المملكة المتحدة وفرنسا وإسبانيا وألمانيا وإيطاليا، وبالتالي حلقت فواتير المنازل والشركات مع توقعات باستمرار الارتفاع مع حلول الطقس البارد وزيادة الحاجة إلى مزيد من الوقود لتوليد الكهرباء وأنظمة التدفئة. مفاعيل الأزمة بدأت تتجلى على الأرض، فأعلنت إسبانيا عن إجراءات طارئة لخفض فواتير الطاقة، بينما تخطط فرنسا لدفع 100 يورو أي ما يعادل 117 دولارا لمرة واحدة إلى ما يقرب من 6 ملايين أسرة منخفضة الدخل. وفي المملكة المتحدة هددت ارتفاعات الغاز الطبيعي بالفعل بتفاقم نقص الغذاء، ما فتح النقاش حول تقديم سلع مدعومة لسكان البلاد، خاصة مع شبح إغلاق شركات ومصانع أبوابها جراء نقص الطاقة وارتفاع التكاليف، حيث اضطرت بعض شركات صناعة الصلب الأوروبية بالفعل مؤخرا البريطانية إلى تعليق عملياتها أو تخفيضها بنحو 40% بسبب ارتفاع أسعار الغاز الطبيعي القياسية. مشاكل الطاقة في أوروبا لا تنتهي عند هذا الحد، فللصين في كل عرس أزمة للبشرية قرص إذا عمدت بكين إلى المزايدة على أوروبا للغاز الطبيعي المسال باعتباره بديلا أنظف للفحم، ويناسب توجه الصين لجعل اقتصادها أكثر خضرة. فكانت النتيجة في أوروبا قفز سعر الطاقة للتسليم في اليوم التالي بنسب وصلت في فرنسا إلى 149%، وفي ألمانيا بنسبة 119%، وفي بريطانيا بنسبة 298%. حتى الكوارث تضافرت لزيادة أوار أزمة الطاقة الأوروبية، فكان الحريق الذي أغلق أحد خطوط الإمداد بالكهرباء الرئيسية من فرنسا ما أدى لزيادة الضغط على توليد الكهرباء التي تعمل بالغاز في البلاد. أمريكا والصين بعين العاصفة.
يبدو أن على الولايات المتحدة أن تذوق بعضا من عولمتها بعد أن أظهرت بياناتها صعوبة احتواء أزمة الطاقة على المستوى الأوروبي، لا سيما في سياق تضرر سلاسل التوريد والاندفاع لخفض الاستثمار في الوقود الأحفوري، ما يعني أن أزمة الوقود في طريقها بالفعل على أمريكا. فمصدر الغاز بأمريكا منتشون حتى اللحظة بسعادة زيادة الطلب من آسيا وأوروبا واندلاع حرب يتشهاها الأمريكيون بين الصينيين والأوروبيين على شحنات الغاز الطبيعي المسال الأمريكية، حتى الطلب على صادرات الفحم الأمريكي ارتفعت بعد خلاف سياسي جعل الصين تحجم عن استيراد الفحم الأسترالي. وبعد أن ضحك منتجو الوقود الأحفوري ومصدرو الغاز بأمريكا، يبدو أن المواطن الأمريكي سيبكي كثيرا مع اقتراب فصل الشتاء، فأسعار الطاقة المرتفعة التي تم تصدير جلها ستشكل أزمة قريبة في الولايات المتحدة، مع تأكيد بيانات أن مخزون الغاز أقل من المعدلات العادية بكثير. كما انخفضت نسبة مخزونات الفحم إلى أقل من نصف المستويات الاعتيادية، فيما ارتفعت أسعار الفحم الحراري 3 مرات، وأسعار الغاز باتت تمثل بالفعل ضعف ما كانت عليه قبل عام. وفي وقت بات الحل الوحيد وقف الحكومة لصادرات الطاقة، يبدو أنه حل مستحيل بظل تحكم منتجي الغاز والفحم بقرارات الدولة الخاصة بهم. وفي الصين تبدو المشكلة الأساسية حاليا هي الفحم وليس الغاز، إذ إن مشغلي محطات توليد الطاقة بالفحم في الصين يكافحون لشراء ما يكفي من الفحم لتشغيل محطاتهم، ويضطر البعض إلى الإغلاق بسبب عدم كفاية إمدادات الفحم. ومع ذلك فقد تؤدي أزمة الفحم إلى زيادة الطلب على الغاز لضمان ما يكفي من الكهرباء والتدفئة لفصل الشتاء، وهو ما سيؤدي بدوره إلى تفاقم الفجوة بين العرض والطلب على صعيد عالمي. روسيا ليست بابا نويل. لطالما حاولت روسيا تقديم نفسها لأوروبا على أنها المنقذ بمجال الطاقة، لكنها لم تقل يوما أنها سانتا كلوز أو بابا نويل، فلكل شيء ثمن. وهذه المرة سيكون الثمن باهظا بحسب موسكو لإنقاذ أوروبا من البرد والعتمة، خاصة وأن إنتاج الغاز الطبيعي في أوروبا كان في حالة انخفاض طويل الأمد. فالإمدادات الهولندية والبريطانية انخفضت في عام 2020 بنسبة 75 و 65% من الذروة التي وصلت إليها قبل 20 عاما على الأقل. كما دخل إنتاج النرويج عامه الرابع من التراجع، وهذا ما ينطبق على كل دول أوروبا دون استثناء. ولطالما كان الحل الغربي بأن الواردات الروسية ستعوض النقص، خاصة وأن أوروبا تعتمد على إمدادات الأنابيب من روسيا للحصول على أكثر من نصف غازها المستورد. لكن يبدو أن روسيا ليست على عجلة من أمرها لتنقذ أوروبا وإيصال غاز إضافي إلى القارة العجوز عبر الطرق البرية التقليدية من خلال بيلاروسيا وبولندا وأوكرانيا، خاصة مع اكتمال خط أنابيب نورد ستريم 2 الذي بات موجوداً رغم العقوبات التي فرضها الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب. إلا أن أوروبا تعلم أنها لا تستطيع وضع كل آمالها بالطاقة بمشروع نورد ستريم 2 الروسي، لأن الأمر يتوقف على ما إذا كان سيتم تشغيله قريبا بما يكفي للتأثير على إمدادات الغاز إلى أوروبا هذا الشتاء. لذلك من المرجح أن تظل إمدادات الغاز في أوروبا شحيحة هذا الشتاء. وعلى الرغم من أن مولدات الديزل قد تكون حلا لبعض الصناعات الكبرى، إلا أنها لن تبقي الأنوار مضاءة أو المنازل دافئة للمواطنين الأوروبيين.